السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة توتا وسوسو. لو أول مرة تزوروا القناة يا ريت تعملوا سبسكرايب وكمان لايك وكومنت. النهاردة معانا فيديو مشتريات لكل عروسة بتجهز. طبعا موضوع الجهاز ده بياخد وقت منك ومجهود كبير جدا. وبتبقي كمان عايزة تجيبي حاجات حلوة وخايفة مش عارفة ايه النوع الحلو، ايه الماركة الحلوة، ايه الحاجة اللي المفروض تيجي وايه الحاجة اللي هي مش ضرورية ومش هتفيدني. فطبعا حيرة كبيرة جدا. فانا جاي لكم في الفيديو دوت وهقول لكم على الحاجات اللي انا جبتها ايه. طبعا دي مش كل حاجة المطبخ، بس انا صورت لكم جزء دلوقتي في الفيديو ده، وهصور لكم جزء تاني باذن الله. اول حاجة معايا اللبانة دي. جبنا اللبانة ديت حلوة قوي. الدهان طبعا شركة الدهان معروفة، منتجاتها حلوة قوي، فأي حاجة الدهان تبقي واثقة ومتأكدة ان هي حاجة كويسة وان هي نظيفة. طبعا دي حلوة قوي ومفيدة، ممكن تغلي فيها اي حاجة. عملية جدا على فكرة، تغلي فيها اي نعناع اي مشروبات عندك. بتبقى حلوة فيها قوي. لكن اي بتاعة اللبن ما ينفعش تعملي فيها اي حاجة تاني، فدي تخليها مخصصة بس لايه للمشروبات مثلا، وتخلي واحدة تانية هوريكم برضو التانية اللي هي جابتها للبن. فهي جابت اللبانة دي. طبعا دي سعرها 75 جنيه، عشان اقول لكم الاسعار برضو عشان تبقوا عارفين. كمان جابت دي اللبانه برضو، دي ستانلس حلوه قوي وعمليه. دي لللبن يعني، حلوه قوي، شكلها جميل. بصوا كده. دي ب100 جنيه، شكلها جميل قوي وشيك. كمان جابت البراد، جابت 2 براد. جابت براد ده بايركس، وجابت براد عادي ستانلس. هوريكم الاول دوت. ده براد الستانلس. بص شكله كده، شكله جميل شكله حلو قوي. بص شكله، شكله جميل قوي، وشكل الايد بتاعته حلوه جدا. دوت ب120 جنيه. ده لتر واحد، في اكبر، في حجم اكبر منه، في لتر ونص، وفي كمان 2 لتر. شوفي انت براحتك على حسب استخدامك. وفي الغطا في فتحه عشان يطلع الفتحه دي عشان البخار. فجميل قوي، وشكل ايده حلوه، مش بلاستيك. ما تجيبيش اللي هو البراد اللي ايده تكون بلاستيك عشان هي بتسيح ومش حلوه خالص. كمان جابت الصواني. اول حاجه الصينيه اللي هي اللي على شكل قلب، دي عمليه جدا وحلوه. تعملي فيها كيكه طبعا وتزوقيها، تعملي تورتايه شكل قلب، حلوه جدا. وكمان جابت دي، جابت النسخه دي بايدين. تعملي فيها، تصفي فيها اي حاجه. تعملي فيها الخضار، تغسلي فيها الخضار، تصفي فيها المكرونه، فاكهه، اي حاجه عمليه وليها استخدامات برضو. في اللي هما ال3 صواني دول برضو، ال3 مصافي. 3 احجام دول طقم مع بعض 3. ده شكلهم 3. دول مع بعض 100 جنيه. ال3 مصافي دول حلوين قوي. الطماطم تغسلي برضو فيهم اي حاجه، تعملي فيهم اي حاجه، استخداماتهم كتير. جابت كمان المخرطه. ده اساس المخرطه لكل عروسه، اوعي تنسي المخرطه، اهم حاجه في الجهاز كله المخرطه. فجبنا المخرطه دي. دي ب19 جنيه. كمان 2 سلاحين بناحيتين، مش ناحيه واحده، وايديها خشب، حلوه قوي، بتخرط الملوخيه في ثواني، يعني ما بتاخدش اي وقت خالص. كمان جابت اللبانه دي. جبنا اللبانه دي تيفال، لبانه تيفال حلوه قوي. دي ب110، شكلها جميل قوي وشيك. خلاص المصفى دي احنا شفناها. ده البراد البايركس، حلو قوي، ده شكله. انا قلت لها هاتي واحد بس استانلس، فهي قالت لي لا، وراحت جابت 2. ده وفي ده برضو، شكله حلو وصغير برضو. ده شكله. شفنا اللبانه كمان دوت ب95 جنيه، اللي هو البراد البايركس. تمام كده. شفنا اللبانه دي اهي قدامكم.
يعني هي كده جايبه اتنين، جايبه واحده اللي هي التيفال، وجايبه اللبانه اللي هي البايركس، اللبانه اللي هي الاستانلس. تمام كده اهي، جايبه اتنين، وجايبه دي زي ما قلت لكم للمشروبات. دول للبن، وخلوا دي للمشروبات زي ما انا ما قلت لكم في الاول. تمام كده. خلاص شفنا المخرطه. كمان جابت صواني، طاسات. طقم دوت 3 طاسات تروفال، شركه معروفه طبعا اكيد كلكم عارفينها. ده طقم فيه 3 طاسات، 3 احجام مختلفه، هوريها لكم برضو. الطقم ده 250 جنيه. اساسي طبعا في جهاز العروسه الطاسات التيفال عمليه واستخداماتها حلوه، وكمان الاكل مش بيلزق فيها ولا اي حاجه، بس هي عايزه اهتمام وعايزه معامله خاصه برضو. اي منتجات تيفال مهما كانت الشركه نظيفه ومهما كانت الحاجه غاليه، لو انت هتستخدميها مش حلو وهتهملي فيها او تستخدمي لها السلكه، يعني برضو مش هتبوظ منك. لا، تستخدمي الحاجه كويس وتحافظي عليها، هتبقى كويسه معاكي. ما تجيبيش ناحيتها التيفال، ما تجيبيش ناحيته السلك نهائي، ما ينفعش اساسا، هتلاقيها قشرت منك وباظت. واكيد كلكم عندكم طاسات هتلاقوها بايظه يعني او متجرحه. طبعا اللي هي المعالق السيليكون، دي كويسه جدا وبتحافظ على التيفال، ما ينفعش تستخدمي اي حاجه ألمونيا. ومعاهم طبعا دي. خليكي في السيليكون، كل حاجه بقت موجوده سيليكون دلوقتي، السيليكون كويس بالنسبه للتيفال يعني. تمام كده خلاص شفتوهم. طبعا 3 احجام، تحمري بقى في اللي هي الكبيره. الصغيره دي تعملي فيها بيض، تعملي فيها اي حاجه، تشرط الملوخيه برضو. كل حجم فيهم ليه استخدام معين. طبعا الطقم دوت ب 250 جنيه زي ما قلت لكم. عن تجربه وعن تجربه كل الناس اللي جربته بتشكر فيه جدا وبتقولي اللي هو كويس. طبعا في حاجات اغلى اللي هو تيفال زهران. طبعا ده اكيد لا يعلى عليه وكل حاجه، بس هو اسعاره بتبقى غاليه شويه، فكل واحد بيجيب على حسب امكانياته. هو الطقم ده وسط يعني، فاحنا جبنا دوت طبعا تروفال، حلو قوي وعملي. زي ما قلت لكم الاستعمال اهم حاجه، حتى لو جبتي حاجه غاليه هتبوظ منك لو انت استعملتيها مش حلو واهملتي فيها. بسفنجة كده تغسلي الحاجة وحاجتك تنشفيها وتبقى نظيفة وتحافظي عليها، مش هتتجرح منك. تمام. خلاص شفنا دوت. طبعا الصواني اساسي، جابت طقم صواني اللي هو المستطيل. ده طقم فيه 3 صواني احجام مختلفة زي ما انتوا شايفين كده. ده الدهان برضو، ده الدهان. زي ما قلت لكم ماركة حلوة وكويسة، والحاجة بتاعتها كويسة وبتبقى نظيفة بصراحة، احنا مستعملينهم. يعني ما بنجيب حاجة بنبقى يعني احنا مستعملينها قبل كده ومتجربة يعني. انا لما بقولك على حاجة بتبقى متجربة، مش اللي هو كده وخلاص. يعني دي الحاجات دي احنا اصلا في البيت بنستعملها وجايبينها قبل كده، وناس صحابنا وكل حاجة. فان شاء الله عن ضمانتي يعني الدهان دي شركة كويسة وجميلة جدا اهي. خلي بالكم عشان في تقليد، اكيد في تقليد، دي الاصلي. الطقم دوت ب 200 جنيه، ال3 صواني. طبعا هي لسه هتجيب تاني، هتجيب اللي هي الصواني المدوره، هتجيب طقم برضو وهتجيب صواني تيفال. فان شاء الله اول ما نجيب باقي الحاجه ان شاء الله هعمل لكم بيها فيديو تاني. يا رب ذوقنا يكون عجبكم، ويا رب الحاجه تكون عجبتكم ان شاء الله. يعني اهم حاجه تجيبي حاجات نظيفه، ما بتهتميش بالعدد وتهتمي بان انت تجيبي حاجات كتيره. لا، اهتمي واسالي، اسالي اللي جربوا قبل كده، او صديق اختك او حد من قرايبك. اسالي على الحاجه الكويسه وايه اللي هي استعملته طلع كويس، وايه اللي هو يعني ما فادهاش او حسيته زياده، او استعملته ولقيته مش حلو وقشر منها، او حسيته مش حلو خالص. الطاسات دي كويسه وعن تجربه برضو جميله جدا الطاسات، بس زي ما قلت لكم اهتموا بالحاجه كويس. والبراد برضو واللبانات استانلس فيه ألمونيا على حسب انت بتحبي ايه. احنا جبنا استانلس، لو انت حابه تجيبي مثلا براد ألمونيا او لبانه ألمونيا
دي براحتك ودي حرية شخصية. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسونيش باللايك. آه، وطبعا كومنت حلو عشان تشجعوني كده، ويا رب اقدر اقدم حاجات افيدكم فيها، وقناة تكون مش بس يعني اقدر اقدم لكم حاجة فيها مفيدة واقدر افيدكم فيها. واقول لكم السلام عليكم.